الخير أمينة، صباح الخير لكل مستمع الإذاعة الجزائرية القناة الأولى دون طلة. ضيفنا لهذا الصباح هو السيد محمد عبدي، مدير التنظيم والمنازعات والتعاون بوزارة الصحة والسكان وإصلاح المستشفيات. صباح الخير سيدي وشكرا على تلبية الدعوة. صباح الخير أختي الكريمة، ونشكركم على هذه الاستضافة اللي تمكننا من أظن الموضوع هو موضوع هام ودون إطالة. سوف نرج مع الحدث على مستوى قطاع الصحة بالجزائر. اليوم يتم مناقشة مشروع قانون الصحة الجديد على الحكومة. هذا القانون الذي طال انتظاره يعني منذ سنوات الثمانينات ونحن على نفس القانون. ما هو جديد مشروع تعديل قانون الصحة بالجزائر؟ شكرا على هذه النبذة. طبعا القانون الحالي الساري المفعول اللي هو القانون 85/05 الذي عمره 30 سنة عاد ما يقدرش يسير الأوضاع الحالية، منها الأوضاع الوبائية ولا الأوضاع الاجتماعية ولا الأوضاع الاقتصادية والتطورات اللي عرفتها البلاد. وبالتالي وذلك مهما رغم من التعديلات التي طرأت عليه 5 تعديلات في 88، في سنة 90، في سنة 98، سنة 2006، وفي سنة 2008 تعديلات جزئية للقانون 85/05. رغم من ذلك القانون هذا عاد ما يسيرش الوضع الصحي والتطورات التي عرفتها القانون الصحي العالمي. ما الجديد فيه مباشرة أستاذ عبدي؟ يعني أهم المواد التي سوف يتم طرحها اليوم. الجديد في المشروع التمهيدي لقانون الصحة الذي يعرض اليوم على مجلس الحكومة يتمحور حول 473 مادة موزع على 9 أبواب، اللي هي الباب الأول مبادئ وأحكام أساسية، الباب الثاني متعلق بالحماية والوقاية في الصحة، وهذا المجال استدير الباب الثاني يعتبر الباب اللي كرس له القانون، هذا المشروع التمهيدي لهذا القانون أكثر أهمية وأكثر حجم من الاهتمام. الباب الثالث متعلق بحماية المرضى المصابين باضطرابات عقلية ونفسية. الباب الرابع متعلق بتنظيم المنظومة الوطنية للصحة وتمويلها. والباب الخامس متعلق بمهني الصحة. الباب السادس متعلق بالمواد الصيدلانية والمستلزمات الطبية. والباب السابع متعلق بالأخلاقيات والأدبيات والبيو أخلاقية الطبية. ثم تليه الباب الثامن المتعلق بالأحكام الجزائية والأحكام الانتقالية والختامية. نعم أستاذ عبدي، هذا القانون الذي مر على عدة مراحل يعني أو تم تجميع جميع الشركاء المعنيين بالقطاع من خلال الجلسات الماضية، فيها تم التركيز على مبدأ مجانية العلاج. بالطبع كاين مبدأ في القانون يقول باللي الحق المكتسب. مجانية العلاج نظن باللي الدولة الجزائرية ما تقدرش توخر، لأن هذا القانون أولا كان مكرس في القانون، مازال مكرس في القانون الحالي الساري المفعول اللي هو 85/05. وبالتالي ما من غير الممكن أننا نتراجع ولا في لهذا جاء في المادة 12 بصريح العبارة بأن الخدمات الصحية تقدم مجانيا للمريض. نعم، للمواطن. إذا نعم. الدولة الجزائرية لن تتخلى عن مواطنيها. فيه نقطة ثانية هي نقطة الوقاية كنمط أو كطريقة من أجل حصر خصوصا الأمراض المزمنة والأمراض الخطيرة التي يعاني منها المواطن الجزائري. طبعا كما سبقت قلت لك أختي الكريمة،
في الباب الثاني اللي متعلق بالحماية والوقاية في الصحة، اللي هو المجال الكبير في المخصص في هذا المشروع التمهيدي لهذا القانون. فيه الحماية في الصحة، فيه الوقاية في الصحة، الوقاية من الأمراض المتنقلة وكيفية مكافحتها، الوقاية من الأمراض ذات الانتشار الدولي ومكافحتها، الوقاية من الأمراض غير المتنقلة ومكافحتها، مكافحة عوامل الخطر اللي تجيب الأمراض، العوامل اللي تجيب الأمراض كمكافحة الإدمان من التدخين، مكافحة الإدمان على الكحول والمخدرات، ترقية هناك ثاني باب مخصص لترقية التغذية الصحية، ترقية ممارسة التربية البدنية والرياضة. نعم، شيء جميل أستاذ عبدي، يعني فيه ترسانة قانونية، في مواد قانونية كثيرة، لكن هل تم الإعداد والتحضير ممكن للآليات التي من خلالها سوف يتم تطبيق مختلف هذه القوانين التي سيأتي بها مشروع تعديل قانون الصحة؟ بالطبع أختي، كل قوانين على مستوى القوانين في القوانين الدولية المقارنة فيها تفكير أولا في الآليات التقنية مكافحة أي خلل ما في أي مجتمع ما. هنا الأمر متعلق بقانون الصحة. بالطبع هنا فكرنا في الآليات والتي هي النصوص التطبيقية التي ستؤخذ بعد ما يتم المصادقة على مشروع القانون مباشرة، ولتجسيد جميع المستجدات. إذن فيه تحضير مسبق للآليات حتى يتم التطبيق مباشرة. طبعا. نعم. أستاذ عبدي، مسألة الرقابة، مسألة التحسين، التسيير، مسألة المرونة في التسيير التي يذكرها معالي وزير الصحة كثيرا، ماذا نستطيع أن نفهم منها؟ في المرونة في الصحة، هذا القانون، المشروع التمهيدي لهذا القانون الذي يعرض اليوم كما أعيد وأكرر على مجلس الحكومة لدراسته، يكرس المرونة في تسيير مؤسسة الصحة. كما تعلمون فإن مؤسسة الصحة حاليا هي مؤسسات عمومية ذات طابع إداري. ذات طابع إداري يعني تسيير كلاسيكي، رقابة مالية مسبقة للنفقات، وبالتالي المسير يعود ما يقدرش يستجيب الأحداث المتسارعة، الأحداث اللي خاصة في قطاع الصحة، وهي الاستعجال دقيقة في حياة ليست في شخص. صالح. نوضروها ما هياش في صالح نقدر نفقدوا. إذن المقصود بالمرونة في التسيير هي لا المركزية؟ لا، ليس لا المركزية في التسيير. لا، المؤسسات الصحية هي مؤسسة عمومية ذات طابع إداري، وعندها شخصية معنوية وعندها استقلالية مالية. هذا مش هنا إنما دخلنا في ستاتيو جوريديك تاعو في القانون الأساسي تاع المؤسسة الصحية. يعني المؤسسة الصحية نقصد بها المستشفيات، المنظومة الصحية كاملة، المستشفيات بكامل أنواعها. دخلنا عليها في التسيير مرونة تسمح للمسير باش يجاوب للاستعجال بطريقة إيميديات، يعني سريعة وفعالة. نعم. أستاذ عبدي، مؤخرا يعني وزير الصحة عبد الملك بوضياف تطرق لمسألة تهم كل المواطنين الجزائريين، هي مسألة العيادات الخاصة. هذا الملف الذي سوف يناقش كذلك من خلال مشروع هذا القانون. العيادات الخاصة أو القطاع الخاص بالأحرى في المشروع التمهيدي هذا اعتبروا هذا المشروع التمهيدي القانون القطاع الخاص هذا اعتبره مكمل
وجزء لا يتجزأ من المنظومة الصحية الوطنية. يعني إلى درجة أن المؤسسات الخاصة في إطار هذا المشروع القانون تستطيع أنها تؤدي خدمات عمومية بالاستجابة بالطبع إلى دفتر أعباء يحدده وزير الصحة، وبالتالي تقدر تؤدي خدمة عمومية وين يكون عجز ما تقدرش تقدمه المؤسسة العمومية للصحة، تقدر تمدها هذيك المهمة إلى عيادة خاصة اللي عندها إمكانيات واللي عندها اللي قريبة من المواطن وتقدر وعندها إمكانيات باش تمد خدمة صحية ذات جودة وذات قرب من المواطن. كيف ترون عمل هذه العيادات الخاصة والقطاع الخاص في مجال الصحة؟ لو قيمناه كيف ترون أداء العمل؟ لأنه الوزير كان تكلم يعني حاليا حيتم توقيف منح التراخيص للنظر في أداء هذه العيادات. هذه سيدتي من صلاحيات مع الوزير هو الذي يشرف على القطاع. وزارة الصحة هي اللي تشرف على قطاع الصحة بما فيه القطاع العام والقطاع الخاص. العيادات الخاصة ولا القطاع الخاص في مجال الصحة لازم يستجيب للشروط ولازم يتماشى مع الخطوط العريضة التي يرسمها مؤطري القطاع الصحي، وإذا ما استجبوش بالطبع لازم المسؤولين تطبيق القوانين. طبعا لأن صحة المواطن وصحة المواطن هي فوق كل الاعتبارات. نعم. أستاذ عبدي، مسألة الطبيب المرجعي الذي هو يعتبر قاعدة أساسية لانطلاق علاج المريض. نشكرك على هذا فكرتنا بالطبيب المرجعي. فعلا هو جزء هام من هذا القانون، هو من المستجدات التي أحدثها هذا المشروع التمهيدي. فالطبيب المرجعي هو بداية تسلسل العلاج بالنسبة للمريض عن طريق الطبيب المرجعي اللي يقدر المريض يفوت باش يستفاد من الخدمات الصحية المتخصصة ولا الخدمات الطبية ذات المستوى العالي. الطبيب المرجعي هو الطبيب اللي يداوي عنده المريض اللي قريب من المسكن تاعو، سواء في القطاع العام في المؤسسة أو الهيكل الصحي تابع للقطاع العام أو القطاع الخاص. المريض عنده الحق يخير، والطبيب المرجعي هو اللي يتبع الملف الطبي للمريض، حتى ولو أن المريض يتطلب علاجات مختصة، فالطبيب المرجعي هو اللي يتكفل ياخذ له المواعيد وهو اللي يحكم الملف الطبي تاعو ويدون فيه يعني حتى لا يبقى المواطن أو المريض حائر إلى أين يتوجه. يعني هو فيه صيغة توجيه المريض ومتابعته خلال تسلسل العلاج إلى جميع حتى النهاية. نعم. أستاذ عبدي، وأنتم يعني في مديرية التنظيم والمنازعات والتعاون، يعني كلمة التعاون فيه تعاون داخلي لاحظناه في السنة الأخيرة في شكل توأمة ما بين مستشفيات الشمال ومستشفيات الجنوب. هل رأيتم آثار إيجابية طيبة لهذه التوأمة؟ فعلا بدون هذه التوأمة التي أحدثت منذ في زمان قريب برك ما كانش ممكن للمنظومة الصحية باش تتكفل
مليحة بصحة المواطنين الذين متواجدين في الهضاب العليا ولا في الجنوب. بالتالي هذه التوأمة مكنت المؤسسات من ولا المواطنين تاع هذه المناطق من الاستفادة من الخدمات المتخصصة وذات المستوى العالي. والتوأمة في إطار مشروع التمهيدي لهذا القانون تقدر تشمل تكون بين مؤسسات عمومية في الشمال والمؤسسات العمومية تاع الجنوب، وتقدر تكون بين مؤسسات عمومية ومؤسسات خاصة، وتقدر حتى تاخذ نوع كونفونسيون يعني اتفاقية مع أخصائيين خواص ولا أجانب، إنما ذلك يخضع لتصريح يعني إجراءات قانونية خاصة يفرضها القطاع. نعم. أستاذ عبد، يعني فيه كذلك مسألة تؤرق خصوصا يعني سكان بعض المناطق النائية، يعني نجدها في كثير من البلديات عبر التراب الوطني، هي قاعات العلاج المغلقة. يعني هي قاعات منجزة لكن يعني تبقى مغلقة في وجه المواطن. هل فيه إجراء أو ممكن راح تكون في تعليمة من أجل فتح هذه القاعات؟ هذا السؤال القاعات العلاج ربما كما تكونش تستجاب للشروط تضمن صحة المواطن. ربما هذه حالات خصوصية يتم معالجة، يعني مش في إطار عام. هذه خصوصيات يتم معالجة حالة بحالة. هل المشكل هو التأثير البشري؟ التأثير البشري ما نظنش، لأنه القطاع يستطيع يعمل كل ما في وسعه باش يوظف مستخدمي الصحة. كما تعرفوا القطاع يخدم 24 ساعة على 24، 7 أيام على 7 أيام. كاين مؤسسات، ولكن مع في مؤسسات تعمل بالنظام 7 ساعات في اليوم 8 ساعات، يعني نجد مصلحة الاستعجالات مغلقة أحيانا يعني في وجه المواطن. لا، مصلحة الاستعجالات محال تكون مغلقة سيدتي. خصوصا على مستوى المؤسسات الجوارية. المؤسسات الجوارية طبعا تعمل بهذا النظام؟ نعم، تعمل بنظام. عندها المؤسسات الجوارية أيضا عندها عيادات متعددة الخدمات، ولو وحدة على مستوى بلدية تخدم 24 ساعة على 24. محال تصيبي بلدية ما يعني فيهاش. في المستقبل أيام حيتم تعميمها يعني تعمل 24 ساعة 24 ساعة؟ ربما، وإنما ذلك يتطلب تأثير بشري كبير. هل مشروع هذا القانون يعني لن يكفل هذه النقطة؟ يكفل. نعم. هذا المشروع القانون بالطبع يكفل هذه النقطة، وإنما توفير الموارد البشرية يتسمى قطاع الصحة هو قطاع موظف، يسمى يوظف واش عنده، ما يقدرش يأطر ولا يكون، ولا ماوش من صلاحيات وزارة الصحة باش تكون ولا تكوين من قطاعات وزارية واحدة أخرى. بالحديث على مسألة التكوين أستاذ عبدي، يعني تم مؤخرا تطرق لمسألة تكوين الأطباء العامون خصوصا فيما يتعلق بالعلاجات الخاصة بأمراض السرطان. طبعا، وهذا للاستجابة للنقص في التأطير في هذا الميدان. يتم تكوين أطباء عامون في ميادين خاصة، مثلا في أمراض النساء ولا أمراض تأطير للقيام في المراكز مكافحة السرطان، وإلى CDCOS ميدسان جينيراليست أطباء عامون يتم تكوينهم لمدة باش يتخصصوا في مجال وين عندنا نقص في الأطباء الأخصائيين. نعم.
أستاذ عبدي، في نقطة أخيرة نختم بها هذا الحوار. هل حقا فيه مادة تعاقب كل من يقوم بالتدخين في الأماكن العمومية بغرامة تقدر ب5,000 دينار؟ سيدتي ما يخفاش عليك، القانون هذا ساري المفعول، منذ متى؟ كاين مرسوم تنفيذي ساري المفعول عنده منذ سنوات يمنع التدخين في الأماكن لكن مع هذا ما العمومية. نشوفوش تنفيذه في الميدان. هذا السلطات العمومية اللي مكلفة هل سيتم تطرق لهذه النقطة كذلك في هذا بالطبع المشروع؟ بالطبع. لا يمكن أني قلت لك حكينا في ميدان الوقاية ومكافحة الإدمان على التدخين والمخدرات من أولويات. وضعت آلية لتنفيذ هذا القانون؟ طبعا هناك قوانين، هناك مواد تعاقب، وهناك مواد سنراها في الميدان إن شاء الله. وكذلك أستاذ محمد عبدي، مدير تنظيم المنازعات والتعاون بوزارة الصحة والسكان وإصلاح المستشفيات، شكرا لك على تلبية الدعوة. شكرا لكل متتابع الإذاعة الجزائرية القناة الأولى. ما عليكم سوى التواصل عبر موقع الإذاعة www.radioalgerie.dz. هذه تحيات زملائي من إذاعة النات، تحياتي أنا رحيمة غلاب، وتحيات معدة ركن ضيف صباح فتح عوامر. نلتقي غدا بحول الله. إلى اللقاء.